انا لا اشتري ولا ابيع. هاي لعيونكم، هاي هم لعيونكم. شنو الطعم؟ هذا الطعم، هذا الطعم، هذا الطعم عجين وثوم وكركم. حبايبي هنا ابيع لكم الكيلو بلاش، تعالوا وتونسوا وصيدوا. حبايبي اذا ما تصيد، الصيد يراد له صبر، الصيد راد له صبر، زين، الصيد راد له صبر، لازم تجهيزاتك كاملة وكل شيء بعد. تحياتي لكم، ولا تنسون الاشتراك على قناتي، صعدوا قناتي. وحبايبي جولة من اجواء تخبر، الصيد يراد له صبر. يوم انا صار لي تقريبا 4 ايام ما محصل كبار، اليوم الله رزقني، اليوم الله رزقني باثنين. جبت واحد وياي هو ابن اخويا، فابن اخويا ايش سوى؟ ابن اخويا ايش سوى؟ قلت له عمي شو تحصل ترى الي والصغار الك. قال ليش؟ قلت له انا الصغار ما احبه، احب الشوي ما احب التقلاء. عمي حكايتي غلط لو لا؟ تحياتي لكم. مقطع.